السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نتقاسم معكم وصفة دجاج محمر في الفرن، يعني معمر بالدرسة. هنايا بديت بسم الله، جبت الثوم، تجيبي كمية واحد 4 ريصان تاع الثوم ولا نقيهم هكذا. هذا الدجاج يجي منكه بالدرسة من الداخل، تجي فيه الدرسة. هذيك الدرسة تقدري تستعمليها مع لا بيوغي مع لي فخيت، تجي بزاف بنينه. وهذاك الدجاج يجي بنين بنكهه يعني الثوم والفلفل. هكذا نقي انا كامل هذاك الثوم. ها هو بعد ما نقيته طبعا نحتاج المهراز، درسه. هذه الدرسه وش فيها الثوم، الملح والفلفل الاسود، هذا وش فيها. يعني هذه وصفة الدجاج محمر تاع زمان يعني. طبعا اللي من الجيل تاعي كامل يعرفوا هكذا بالدجاج نديروه فارسي بالدرسة، كيما نديروه فارسي بالرز ولا بالخضر. هنايا ندير الفلفل، ديري كمية 3 مغارف تاع الفلفل. هكذا ونشد ندرس مليح. ها هي هنايا بعد ما درستها نجيب هذاك. انا هنايا عندي 2 دجاجات يعني متوسطين، ما مش كبار وما مش صغار منها بزاف. ندير لهم شويه تاع الملح من الداخل بعد ما نقيتهم مليح، غسلتهم وخليهم ينشفوا، يقطروا مليح ينشفوا، يعني ما تخليهمش بالماء. هكذا ندير لهم شويه تاع الملح من الداخل، يعني الدجاج يحب الملح. ونجيب هذيك الدرسه نحطها لداخل. يعني هذا الدجاج كي يكون يطيب في المطبخ يعطي واحد الريحه ما شاء الله، ويجي بزاف بنين. يعني هنا أنا نمد لكم الوصفات اللي نعرفهم اللي معتمدتهم يعني. هنايا خليت شويه من هذيك الدرسه، نجيب الزبده لا مارغرين، نضيف الملح، نخلط مليح، ونجيب نص حبه تاع القرص نعصر هكذا شويه، نخلط مليح هذيك الزبده مع هذاك الفلفل والثوم والقرص. وهنايا نبدا ندهن في هذاك الدجاج هكذا بين يعني لابو واللحم، يعني هكذا ندخل مليح بالاصابع. وهذيك الزبده ولا لا مارغرين رايحه تخلي الصدر تاعنا والدجاج يجي طري، يعني يجي محمر ويجي طري. سيو ندخلو كامل. كمل الدجاجه الثانيه هكذا وندهن من الفوق. هنايا الدجاج ماهوش كبير بزاف، يعني يديش وقت طويل في الطياب. هي مسحي مليح هذاك الدجاج. ها هي هنايا بعد ما كملتهم نجيب الخيط والبرا، يعني اللي كنت مخصصتهم في المطبخ هكذا نخيطوهم باش هذيك الدرسه ما تخرجش، باسكو لا خرجت هذيك الدرسه الدجاج تاعنا راح يولي يمر، تنحرق ويولي يمر. هكذا نخيط مليح كيما كي نفرسيو الدجاجه بالرز. هنايا جبت بلاطو، حطيت هذاك الدجاج ونزيد نرش عليه الملح من الفوق،
حبيتي ديري هكذا بلا ما ديري لو بابي تقدري. نشد نغلفو هكذا بابي كيسون. الفوق تاعي سخون نديه ونخليه واحد 25 دقيقة باش يطيب مليح، يطلق كامل هذاك الماء تاعو مع هذيك الزبدة. وهنايا هو بعد ما يعني فاتت عليه 25 دقيقة جبت شوية من هذيك الزبدة اللي دابت، نحطها في إناء هكا، ضفت لها شوية تاع بابريكا فلفل عكري وندهن بها الدجاج، ونشعلو الشواية من الفوق ونخليه يتحمر. هو هنايا بعد ما تحمر يجي طري ويجي محمر. تقدري ترافقيه مع لي ليغوم صوتي، مع لي الروز، مع لا بيغي. شوفوا لي هنايا بعد ما فتحت هذيك الدجاجه مازالت سخونه وهذيك الدرسه من الداخل يجي بزاف بنين، وهذيك الدرسه تجي بزاف بنينه. ان شاء الله تعجبكم الوصفه والى اللقاء.